والآن نرجو من سماحة الشيخ القاري محمود عاشور حفظه الله تعالى من جمهورية مصر فليتفضل وليرح أرواحنا بتلاوة القرآن الكريم بصوته الجميل فضيلة الشيخ القاري محمود عاشور حفظه الله تعالى. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. الله يفتح عليك يا مولانا. ما شاء الله ما شاء الله. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا. بسم الله الرحمن الرحيم. ما بسم الله
لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا بسم الله الرحمن الرحيم ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن على العرش استوى تنزيلا
له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى له الله لا بسم الله والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها بسم الله صدق